البيستو حتى بالمشاريع. باغي نقولها لك نيشان، انا نقول لك قول لي واش في خاطرك، سولني نقول لك واش في خاطري. انا درت في 30 عام ولا بصح نقولها اليوم. تفضل. يديروا البيستون في الحكم هنا، المناطق هذه بين القبائل والشويه يتهلاو فيهم، احنا حاقريننا. راك سمعت هذه مني. انت تتهم بالجهويه، يعني كانه كاين جهويه، كاين جهويه في توزيع المشاريع. كاين وحدين يديروا الجهوية وكاين العظمة وحنا دايرين لا شيء. هذو اين وزراء مدراء؟ هذه السلسلة في النظام ما عندهمش ورقة من عند بوتفليقه قال تصرفوا، لكن تصرفوا رواحهم. ماشي خامس القيامة واش قال رب اللي على منطقة القبائل راكم حاضرينها؟ ما قالهاش. كيفاش هو يقدر يقول احنا ما نقولوش؟ علاه مالنا احنا تحت الاستعمار؟ احنا ياك احنا ثاني جزائريين، ياك احنا ثاني عندنا الشهداء. تتكلم عن الجنوب. يا البارود احنا ثاني منطقة تاع بارود. تتكلم عن الجنوب انت بصفة عامة. نهضر على الجنوب. الجنوب دار فيه ربي الرزق، ربي اللي خلق الرزق دار الرزق في الجنوب. عيب ماليه يسوفروا. هذه ماش دعوه التمرد، رانا ضد نقعدوا في بلادنا وناكلوا حجر بلادنا وندافعوا عليها، بغات الملكان ولا الجن. هذه هي الرجله تاع اصحاب الجنوب. ولكن الساكت عن الحق شيطان واخرس. انا عيب عليا نمثلهم ونسكت، نخاف ما نقدش نهضر. هذه ماش. نروحوا الفاصل الاشهاري نرجعوا نكملوا مع.